الفكره ديال كوك ستوديو كما قلتي هو برنامج اللي كاين في بلدان اخرى وتلفازات اخرين في العالم. الفكره انه يدير لي لا برودكسيون ديالو في المغرب كاينه هذه تقريبا سنتين، وكان دي زيشانج مع لو سبونسور اللي هو كوكا اللي خلانا نتعمقوا في لي زاسبي دو برودكسيون وفي لي زاسبي ارتستيك باش كومون دي on personnalise نعطيو لا توش ماروكان لهذا البرنامج. راك عارف فاش يكونوا دي فورما انترناسيونال راه لابد باش يتمشى في التلفازه المغربيه ولا بور لو تيليسبكتاتور ماروكان خصو يتمغرب كومون دي. دونك هو العمل اللي دار منذ سنتين تقريبا عام سنه ونصف. دونك كانوا بليزيور ايتاب. اولا كان لو شوا ديال لي برودكتور موزيكو دونك اللي هما السي الدوسي والسي محمد امين. شفنا ناس كثار قبل ما نوقفوا لو شوا ديالنا على هاد لي دو برودكتور. كانوا دوت رونديفو اللي داروا دوت برودكتور qui était proposé ou d'un travail de traitement artistique, c'est-à-dire que les différents producteurs ils ont proposé des maquettes ديالهم على الاغاني. عزلنا بحال دابا جوج الاغاني لكل برودكتور دار un certain travail و من les choix ديال les musiques اللي عجبوا le comité d'écoute عزلنا les producteurs ديالنا واللي غادي نشتغلوا معاهم. كانوا عندنا plusieurs critères. اولا الكريتير ديال la représentation des différentes régions du Maroc, donc du nord au sud, de l'est à l'ouest, et ensuite il y a eu le choix des chansons par rapport aux époques, c'est-à-dire حاولنا ناخذوا الاغاني من 20-30 سنه حتى ل 50-60 سنه اللي غادي فاش غيدوزوا في التلفازه غادي ça va parler autant للناس اللي كبار اللي عندهم 40 ولا 50 ولا 60 سنه دونك لي بارون ولا لا جينيراسيون ولا لا نوفيل اكزاكتومون لا نوفيل جينيراسيون لجميع شرائح اكزاكتومون. Parmi les critères il y avait aussi le fait que هاد الاغاني يكونوا لو ستيل ديال المغني اللي سواء هو مول الاغنيه سواء اللي هو اللي غناها هذه 30 سنه ولا 35 سنه لقاو لو جون لا جون جينيراسيون المغني ديال لا جون جينيراسيون اللي غادي يكون واحد الانسجام واللي غادي يكون واحد التلاحم ما بيناتهم. dans tous les domaines فاش تكون واحد الفكره جديده وواحد التجربه جديده تيكون واحد النوع من التخوف. ماشي التخوف حيت الواحد ما يقدرش حتى يقول يمكن هاد التجربه ما تنجحش. دونك الواحد راك عرفتي حنا مثلا حتى واحد ما غيبغي يشارك في واحد التجربه اللي غتكون فاشله. دونك ديما تيكون واحد لا ديفيكولتي كون سي اون بروميير اديسيون. دونك اولا il a fallu pas convaincre, mais expliquer les artistes, soit les artistes, soit les interprètes, soit les غادي يغنيو soit مول الاغنيه بحال دابا ناخذوا المثال ديال فيصل مول الكوتشي. فاش تنهضروا على الاغنيه ديال مول الكوتشي باش تقنع خوله مجاهد انها غتغني في هذاك لو ستيل وتغني ان ستيل اللي هو شعبي وهي الف ان ستيل اللي هي كومبليتمون ديفيرون داك لو ستيل اللي مشينا فيه وتقنع فيصل انه مولكوتشي غادي تعاود لها لا ريوركستراسيون ديالها باش تكون في واحد لو ستيل بحال اللي شفناه في التلفازه بلوتو ريغي اكسيتيرا. هذا هو التشالنج. قبل ما ندوزو للاستوديو ديال التلفازه راه خدمنا بوندون 3 شهور في ستوديو son, c'est-à-dire qu'on était en studio, on a enregistré les maquettes ou les répétitions. Donc كل واحد اللي بان لك داز غنى في التلفازه راه داز قبل
en studio وقبل ما يجي هو en studio les producteurs musicaux خدموا على les maquettes وتفاليداو les maquettes ومن بعد تدير لا séance de travail مع المغني الاول والمغني الثاني ومن بعد تدير لا séance de rencontre ما بيناتهم زعما اللي شفناه في التلفازه تيبان زوين بون مونتي اكسيتيرا ولكن راه من مور اللي داكشي اللي ما شفناش راه كاين توت ان ترافاي توت اون اورغانيزاسيون باش وصلنا ان هذاك المغني وهذوك المغنيه ولا هذوك جوج المغنيين قبلوا انهم يغنيوا على هذاك لو ستيل وقبلوا على هذاك التقسيم اللي دار داك البرودكتور موزيكال شكون اللي غيدخل هنا وشكون اللي غيدخل هنا وكي غيدخل هذا وكي غيدخل هذا اكسيتيرا كاين يمكن دي تيرم تكنيك اللي انا ما غاديش نقدر ندخل فيهم بزاف ولكن هي توت ان ديسبوزيتيف اي اون اورغانيزاسيون اللي خلى ان هذوك لي زارتيست وصلوا باش يعطيو هذاك لو ريزولتا اللي شفناه في التلفازه كاين بعض المغنيين اللي ماشي ما قبلوش قالوا احنا ما عمرنا ما غنينا في هاد لا غام ما يمكنناش نغنيو فيها دونك اوتوماتيكمون يفالي لي كونفانكر يفالي لو فير ايكوتي لا ماكيت يفالي ريبيتي وقعنا بعض المرات اللي بدلنا اغاني كان واحد الاغنيه ولا جوج ولا ثلاثه تبدلوا علاش حيت فاش دارت لا ماكيت مي ايفيكتيفمون فاش وصلنا لونغيسترمون اون ستوديو لا ريبيتيسيون اون ستوديو c'était pas possible donc il a fallu rechanger soit بدلنا الاغنيه soit خلينا الاغنيه وبدلنا واحد من المغنيين عطينا اغنيه اخرى اكسيتيرا دونك هذه كلها واحد الخدمه اللي طويله وطويله وطويله تقريبا كانت واحد 50 ما بين 50 حتى 70 شخص الناس اللي كانوا خدامين ديريكتومون اي انديريكتومون حيت كانوا الناس اللي خدموا ما جاوش واحد خدام مثلا تيدير الماسترينغ ولا خدام تيدير الميكساج ولا هذا راه خدام من المحل ديالو مي كانوا الناس اللي خدامين سور بلاس ديكور لوجيستيك الكاترينغ اي هذا اكسيتيرا جو بونس كو غتكون واحد entre 50 et 70 personnes تقريبا ما عنديش لو نومبر اكزاكت مي كاينه فاسيلمون 50 personnes الحمد لله تنظن بان لا كاليتي دو ليميسيون en termes de production, en termes de réalisation, en termes de qualité de lumière, en termes de qualité musicale, en termes de هاد المسائل كلها اللي هي les ingrédients باش ينجح او ما ينجحش ان بروجي كانت مجموعه هادشي اللي عطى تقريبا حنا غنقدروا نقولوا ان برودكتور ديما تيبقى يقد يقول بغيت ندير احسن دونك نقولوا بان 80% او 85% la production ou la qualité ou le spectacle était au rendez-vous.